خمسة أشياء تزيد من الغباء. أولا كثرة تناول السكريات والحلويات. ثانيا المواد المعلبة من بطاطس وفشار وفواكه جافة مملحة ومنكهة تحتوي مواد حافظة وصباغات. ثالثا قلة شرب الماء. رابعا تناول الزبدة، ويمكن تعويض الزبدة بزيت الزيتون وهو أفضل ومفيد. خامسا مضغ العلكة، ونضيف إليها أيضا مرافقة الأغبياء تزيد من الغباء.